هاد ال variateur عطينا ال signal ديال 5 PO، ومعناها انه شي من الخيوط مقطوع، وهاد الخيط بالضبط قطعو الفار في الدخلة اللي جاية من البومبا وداخله ال variateur، قطعو بواحد الطريقة عجيبة، مع العلم انه هاد الكابل مضوبل على جوج مرات. الفار ما داير فيها والو، غيقطع وروح للغار، مع العلم انه البومبا كتكون غالية وغادي يحرقها لك بعضه وحده. في نظركم اشنو يستاهل دابا هاد الفار؟ هاد ال variateur عطينا ال signal ديال 5 PO، ومعناها انه شي من الخيوط مقطوع، وهاد الخيط بالضبط قطعو الفار في الدخلة اللي جاية من البومبا وداخله ال variateur، قطعو بواحد الطريقة عجيبة، مع العلم انه هاد الكابل مضوبل على جوج مرات. الفار ما داير فيها والو، غيقطع وروح للغار، مع العلم انه البومبا كتكون غالية وغادي يحرقها لك بعضه وحده. في نظركم اشنو يستاهل دابا هاد الفار؟